أنا في مطار جاتويك راجع السعودية. سبحان الله اليوم اللي راجع فيه مزكم، الله المستعان، فإن شاء الله خير. هذا مطار جاتويك، بدور على شيء آكله، أفطر، ما فطرت. كبير زي المول. شوفوا حاطين مكان مخصص للأطفال هنا، شايفين يلعبوا فيه، ممتاز. أنا راجع مع خطوط فلاي ناس، صراحة كانوا مرة متشددين مع الشنطة اليدوية. أكثر شيء 7 كيلو قالوا، 7 كيلو، فخلوني أشيل، أنا شنطتي كانت 9 كيلو شوية، خلوني أشيل أغراض منها. أنا أحب أفطر في هذا المكان، لأنه هذا المكان الوحيد اللي يسوي زي كذا كروسون مع جبنة وطماطم فوق، مرة طعم. طلبت نفسي 2 لأني جاع. ما راكب الطيارة، يلا إن شاء الله نرجع بالسلامة. كل الشاشات خربانة طوال الرحلة، طفينا أنوار طوال الرحلة كمان، كأنهم يبغوا يوفروا فلوس كهرباء. البطارية في اللابتوب خلص، طفشان مرة. وجيت المطعم المفضل لدي في جدة، فدركرز. أحمد سلم على الجمهور. دائما نشوف المنيو ونطلب شيء ثاني. خلينا نطلب نفس الأشياء، مقبلات بيننا وهمبرجر خلاص. أحمد؟ في عندك شيء ثاني تخفيف وزن عشانه؟ أحمد ورينا أحمد. شوف هنا، تعال بنشوف في GNC هنا، بس للأسف GNC هنا أغلى من بريطانيا بكثير. يا شباب والله عجيب، لي شهرين ما جيت هنا، البسة عرفتني على طول. شهرين ما شفتها، حتى ما طلعت صوت ولا شيء، عرفتني على طول. تعال يلا، تعالي وراي، جعانة شكلها. ما في واحدة ثانية هنا. خايفة من البسة هذه العري. حتى هذه عرفتني على طول. سبحان الله، شوفوا كيف يا شباب، شهرين ما جيت هنا عرفوني، جات عندي على طول عرفتني. هذه كانت تخاف مني في البداية، شيء عجيب سبحان الله. هذه المرة اشتريت تونة لأنه ما كان في أكل بساس عندهم، بس لو تروح السوبر ماركت كبير حتلاقوا أكل بساس. بسم الله الرحمن الرحيم. استنى استنى استنى. طيب الكاميرا. استنى. والله جيعانين مساكين. والله مرة جعانين. مشكلة ريحة يدي دحين كله تونة، كلها تونة. لما رحت المسجد قبل شوية بالسيارة وأنا خارج من البيت، واحد جاي مسرع مكشح لي نور وضايقني بالبوري، هو راح المسجد كمان. أحد يسوي زي كذا لما يروح المسجد؟ بعدين وأنا خارج شفت شيء أعجب، واحد قال لي ولده الصغير يرمي علب موية، عطاله 3 قوارير موية عشان يرميه في الزبالة. من السيارة قاعد يرميه على الزبالة، واحدة دخلت والتنتين طاحت في الأرض وخلوها في الأرض. سبحان الله، يمكن أوسخ مكان في الحي هذا عند المسجد، استغفر الله، برا المسجد على طول كله قوارير موية. فوالله تناقضات عجيبة للأسف الشديد. أنا راجع بريطانيا بس حط لي آيس كريم. المطار هذا ما فيه كثير أسواق، بس فيه محلين آيس كريم. شوفوا المسجد حولوه مكان للنوم. ما ألومهم لأن الوقت دحين الساعة 43 دقيقة في الصباح، في الفجر، قبل الفجر، طبعا ما في وقت صلاة دحين، ف الله يعينهم. دوبني رجعت من السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد إجازة العيد، عيد الفطر بعد رمضان، أنا رجعت السعودية وتركت أهلي هنا، فكنت السعودية يمكن 3-4 أسابيع، ودحين رجعت بريطانيا عشان آخذ أهلي معايا. فبس هذا هو، لأنه كثير منكم سألني أنت في جدة ولا أنت في بريطانيا، حترجع ولا لا؟ لا، أنا الحمد لله كنت في جدة، دحين أنا بريطانيا، بس حنرجع السعودية. وفي المقطع الجاي حيكون في مفاجأة مرة كبيرة، شيء حيغير حياتي، حتشوفوه إن شاء الله، ترقبوا معي. أكثر شيء وحشني لما أرجع السعودية الطبيعة والجو، مو حر مرة. طبعا الجو بريطانيا في الشتاء كمان مو جيد، برد مرة ومطر. شوفوا هذا المكان مرة رائع في برايتون، ما قد شفت أشياء زيها. يعيدوا صنع أشياء، مثلا هذا الحزام من كفر سيارة مصنوع، هذا من motherboard كمبيوتر. شوف كيف مرة أشياء يعني مرة رهيبة، ما في زيها إلا في هذا المكان. اسمه Ecologic Cool، عندهم موقع على الإنترنت. يا سلام على البرجر في هذا المكان، هذا المكان بريطاني اسمه Gourmet Burger Kitchen. Nice. شوفوا البساس هنا بريطانيا مرة مدلعين، ترى لو اعطيتهم لحمة ما ياكل اي لحم، لانهم متعودين على لحم ممتاز زي الرجال لما يكون متعود على ستيك بس. شوف كيف مرة حتى ولا يطالع فيه، دلع. وش عندي؟ يبغاني احكه بس ما بمسكه. قصة ثانية، انا قاعد طالع مدلع يا مدلع. لي شهر كامل ما شفت انا سيمان، الحين بستقبلهم جاي من لندن. متوتر شوية، شهر كامل أطول مدة ما شفتهم فيها، إن شاء الله خير. السلام عليكم. هلا حبيبي، هلا هلا حبيبي، ما تشوف. Hug me, come here. Hug me, come here. I love you, I love you, I love you so much. Oh, I love you, my dog. How are you? How are you? You have to. I love you. I I love you. want to play on the piano. ماني مصدق اني معاهم دحين، والله وحشوني. انس مسكين، انس اسنانه كلها اللي قدام طاحت. In Saudi, I did that. لما كنت في السعوديه سويت كذا، الله يسعدك. شوف اسنانه كلها طاحت صح؟ مسكين الله يحفظك.